تخيل أنك داخل كابينة ضيقة على ارتفاع 11,000 متر، تضغط زر الشطف، وفجأة يدوي صوت انفجار مكتوم وكأن ثقبا أسود قد فتح بجانبك. في أجزاء من الثانية يختفي كل شيء بقوة مرعبة تجعلك تتساءل: هل طار هذا الحمول ليسبح وسط السحب، أم أنه سيسقط كقذيفة مجهولة على رأس شخص ما في الأسفل؟ استعدوا، لأن ما يحدث خلف تلك الستارة المعدنية هو ملحمة هندسية معقدة، تبدأ بصوت الفرقعة المرعب وتنتهي بحقيقة لا يخبركم بها أحد. لنعد بالذاكرة إلى الوراء، تحديدا إلى بداية التسعينيات، في صباح يوم هادئ بإحدى الضواحي الوادعة. كان الناس يرتشفون قهوتهم الصباحية تحت سماء صافية. لم يكن أحد يتوقع أن يأتيه الخطر من فوق الغيوم. فجأة انشق صمت المكان عن صوت تحطم مروع، نيزك غريب بلون أزرق ساطع وكتلة جليدية صلبة اخترق سقف أحد المنازل بقوة تدميرية هائلة، محطما الخشب والحجر كأنه قذيفة مدفع تزن 20 كيلوغراما. انتشر الذعر كالنار في الهشيم، وامتلأت صفحات الصحف بنظريات المؤامرة. هل هي رسائل مشفرة من حضارات فضائية بعيدة، أم أنها تجارب بيولوجية سرية تجريها الجيوش فوق رؤوسنا للسيطرة على العقول؟ وقف العلماء والباحثون أمام تلك القطع الجليدية الزرقاء التي كانت تفوح منها رائحة كيميائية نفاذة وغريبة بينما تذوب تحت أشعة الشمس. لكن الحقيقة التي اكتشفتها التحقيقات لاحقا كانت أكثر إثارة للاشمئزاز من كل خيالات السينما. ذلك النيزك السماوي لم يكن سوى فضلات بشرية تسربت من صمام طائرة قديم، وتجمدت بفعل البرودة القاتلة في الأعالي لتتحول إلى رصاصة جليدية قاتلة سقطت من ارتفاع شهيق السحب لتستقر في صالون أحد البيوت. خلافا لكل الأساطير الشائعة والقصص التي يتداولها المسافرون خلف الأبواب المغلقة، فإن الحقيقة العلمية الصارمة هي أنك لا تترك شيئا خلفك في السماء. فبينما تستلقي أنت في مقعدك مستمتعا بمشاهدة فيلمك المفضل أو غارقا في نوم عميق، فإنك في الواقع تسافر فوق قنبلة موقوتة من النفايات تقبع تحت قدميك مباشرة بمسافة لا تتجاوز المتر الواحد. أنت لا تطير في فراغ، بل أنت على متن حصن هندسي يضم في أحشائه مختبرا كيميائيا فائق التعقيد ومحاطا بجدران من ألياف الكربون الصلبة. إنها خزانات عملاقة مصممة لتعيش في بيئة لا ترحم، حيث يضغط الجو على هيكلها بقوة آلاف الأرطال، وتتلاعب بها اهتزازات المحركات العنيفة، بينما يحيط بها فراغ كوني تنخفض حرارته لتجمد الدماء في العروق. هذا النظام ليس مجرد صهريج لتجميع المخلفات، بل هو منظومة مغلقة تماما ومنفصلة عن العالم الخارجي، صممت بعناية فائقة لتعمل دون أن يشعر الركاب في الأعلى بأي اهتزاز أو رائحة. ولكن كيف يمكن لهذا المختبر الصغير أن يحجز أطنانا من الضغط والروائح والمواد الكيميائية دون أن ينهار أو ينفجر في وجه مئات المسافرين؟ السر يكمن في هندسة خفية تبدأ من صمامات لا ترى بالعين المجردة، وتنتهي بأنابيب تكسر كل قواعد الفيزياء التي نعرفها. قبل أن تصبح مقصورات الطائرات مرادفا للفخامة والرفاهية، وقبل أن تثقل المقاعد بالجلود وتزين الشاشات بالخرائط الرقمية، كان الطيران تجربة قذرة بكل ما تحمله الكلمة من معنى. لنعد بالزمن إلى عشرينيات القرن الماضي، حيث كانت الطائرات مجرد هياكل معدنية صاخبة تفتقر لأبسط معايير العزل أو الضغط الجوي. في تلك الحقبة لم تكن هناك أزرار ذكية أو أنظمة شفط، بل كان على الركاب والطيارين مواجهة ندائهم البيولوجي بوسائل بائسة تثير الشفقة والضحك في آن واحد. كان المرحاض في ذلك الوقت مجرد دلو معدني مكشوف يوضع في زاوية المقصورة، وعلى المسافر أن يتحلى بشجاعة أسطورية ليستخدمه وسط اهتزازات الطائرة العنيفة. ولكن مع تطور الوقت ظن المهندسون أنهم وجدوا الحل العبقري: القمع المفتوح. لقد صمموا قمعا بلاستيكيا موصولا بأنبوب يمتد مباشرة ليفتح فتحة في قاع الطائرة على الهواء الطلق. كانت الفكرة بسيطة: الجاذبية ستتولى الأمر، لكن الفيزياء كان لها رأي آخر. فعندما تحلق طائرة بسرعة 200 كيلومتر في الساعة، تصطدم الرياح العاتية بفتحة الأنبوب من الخارج، مما يخلق ظاهرة تعرف بالضغط العكسي. النتيجة كانت كارثية، فبدلا من أن تسقط النفايات إلى الأرض، كانت التيارات الهوائية العنيفة تدفعها بقوة هائلة لتعود من حيث أتت، لتنفجر في وجه الركاب وتغرق المقصورة بروائح وظروف لا يمكن لبشر أن يتحملها. لقد كان الطيران في ذلك الوقت يتطلب صبرا وقوة تحمل والكثير من
المناديل. لكن كيف انتهى ذلك الكابوس البدائي؟ وكيف تحول المرحاض من عدو للركاب إلى معجزة هندسية تعمل بصمت وكفاءة؟ السر لا يكمن في مضخات ضخمة أو محركات معقدة، بل في استغلال الوحش الذي يحيط بالطائرة من الخارج. إنه فرق الضغط الجوي. بمجرد أن تضغط على ذلك الزر الشهير، فأنت لا تستخدم سيفونا مائيا كما تفعل في منزلك، بل أنت تفتح بوابة صغيرة نحو عالم من الفيزياء الجبارة. ففي الداخل، حيث تجلس أنت، يتم الحفاظ على ضغط جوي مرتفع ودافئ لكي تتمكن من التنفس، بينما في الخارج وعلى ارتفاعات شاهقة يكون الهواء رقيقا ومنخفض الضغط بشكل مخيف. عندما يفتح الصمام الهوائي نوماتيك فالف، تتحول الطائرة بأكملها إلى مكنسة كهربائية عملاقة حرفيا. يندفع الهواء من الداخل إلى الخارج بقوة لا تصدق، حاملا معه كل شيء في طريقه بسرعة تتجاوز 200 كيلومتر في الساعة. إنها سرعة تضاهي سرعة سيارات السباق، لكنها تجري داخل أنابيب ضيقة ومخفية. هذا النظام العبقري الذي قدمه المبتكر جيمس كيمبر عام 1982 لم يكتفي بإنهاء عهد الروائح الكريهة، بل وفر على شركات الطيران ملايين الأطنان من المياه والوقود. فبدلا من حمل خزانات مياه ثقيلة للشطف، أصبحنا نستخدم قوة الفراغ الكونية. أنت الآن لا تشطف بالماء، بل تشطف بقوة الفيزياء التي تسحب كل شيء وتلقي به في خزانات محكمة، تاركة خلفها فقط ذلك الصوت المدوي الذي يخبرك أن السماء قد قامت بمهمتها بنجاح. خلف كل ثورة تكنولوجية كبرى يختبئ اسم ربما لم تسمع به من قبل، لكنك مدين له براحتك في كل مرة تعبر فيها القارات. دعونا نحتفي بجيمس كيمبر، الرجل الذي لم يكتفي باختراع نظام ميكانيكي، بل أنقذ حرفيا أنوف ملايين البشر من كارثة بيئية محققة. في أواخر السبعينيات، وبينما كانت شركات الطيران تتخبط في ثقل السوائل الكيميائية الزرقاء وروائحها التي لا تطاق، ظهر كيمبر بفكرة بدت في ذلك الوقت وكأنها ضرب من الجنون. لقد قرر كيمبر أن يتوقف عن محاربة الفيزياء، وبدأ في استخدامها لصالحنا. في عام 1982 قدم للعالم براءة اختراع المرحاض الفراغي الحديث، وهو النظام الذي نراه اليوم في كل طائرة بوينغ وإيرباص. لم تكن عبقرية كيمبر في تعقيد الآلة، بل في بساطة المبدأ. لقد صمم صماما ذكيا يمكنه تحمل فروق الضغط الهائلة، وأنابيب مغطاة بمواد لا تعرف الالتصاق، ليخلق منظومة تعمل بأقل قدر من الماء وأقصى قدر من الكفاءة. بفضل هذا الرجل تخلصت الطائرات من أطنان السوائل الزرقاء التي كانت تستهلك الوقود وتزيد الانبعاثات الكربونية، وبفضله أيضا انتهت تلك الحوادث المحرجة التي كانت تقع بسبب اهتزازات الطائرة وتسرب السوائل للمقصورة. جيمس كيمبر لم يصنع مجرد مرحاض، لقد صنع جسرا من النظافة والهدوء جعل من الرحلات الطويلة تجربة ممكنة بعد أن كانت في الماضي تحديا للتحمل الجسدي والنفسي. في المرة القادمة التي تضغط فيها الزر وتسمع ذلك الشفط القوي، تذكر أن هناك رجلا يدعى جيمس جعل هذا الصوت القوي مرادفا للأمان والنظافة. بينما نتحدث عن قوة الشفط الجبارة التي ابتكرها كيمبر، لابد أننا لامسنا وترا حساسا يسكن في مخيلة ملايين المسافرين، ذلك الرعب الكامن والهمس المستمر في ممرات الطائرات. ماذا لو ضغطت زر الشطف وأنا لا أزال جالسا؟ هل يمكن لتلك القوة الهائلة أن تسحب أحشائي أو تلصق جسدي بالمقعد للأبد في حصار فيزيائي لا فكاك منه؟ لقد غذت السينما والقصص الشعبية هذه الأسطورة الحضرية حتى صدقها البعض، بل وهناك من يقسم أنه سمع عن مسافر علق في المرحاض ولم يخرج إلا بمساعدة فريق من المهندسين بعد الهبوط. لكن دعونا نهدئ من روعكم قليلا ونحتكم إلى لغة العلم. المصممون والمهندسون لم يتركوا شيئا للصدفة، فمقعد المرحاض في الطائرة لم يصمم بشكله الغريب ذاك عبثا، فهو يحتوي على فجوات مدروسة وتجاويف جانبية تمنع تكون ما يسمى بالختم الهوائي الكامل. ببساطة، لكي يحدث الشفط الجسدي الذي تخشاه، يجب أن ينغلق جسدك على المقعد تماما بحيث لا يسمح بمرور ذرة هواء واحدة، وهو أمر مستحيل هندسيا بفضل تلك الفراغات. الفيزياء هنا تعمل بذكاء، فالهواء يتدفق دائما من الجوانب ليملأ الفراغ، مما يجعل قوة الشفط تتركز فقط على ما بداخله، لا على من يجلس فوقه. لذا في المرة القادمة التي يداعب فيها الخوف خيالك وأنت داخل تلك الكابينة الضيقة،
تذكر أن المهندسين قد حسبوا حساب كل سنتيمتر من جسدك لضمان أن تخرج من هناك كما دخلت بسلام. لعلك لاحظت ذلك اللون الأزرق المتوهج الذي يملأ قاع المرحاض في بعض الطائرات، أو ربما شممت تلك الرائحة الكيميائية النفاذة التي لا تشبه أي شيء آخر. هذا هو السائل الأزرق الشهير، المادة التي كانت يوما ما عماد الطيران المدني والمسؤولة عن ولادة أغرب الشائعات في الجو. لقد اعتقد الكثير من المسافرين القلقين أن هذا السائل ليس مجرد منظف، بل هو حمض جبار سوبر أسيد صمم ليذيب الفضلات وأي شيء يسقط معه ويحولها إلى بخار غير مرئي في ثوان معدودة. الحقيقة كانت أقل إثارة من تلك الأساطير، لكنها كانت أكثر تعقيدا من الناحية الاقتصادية. هذا السائل المعروف تقنيا باسم أنودايت لم يكن سوى مزيج من المطهرات القوية ومضادات البكتيريا ومعطرات الجو المركزة، مضافا إليها صبغة زرقاء داكنة لسبب واحد وبسيط: إخفاء ما لا تود رؤيته بصريا. لكن المشكلة الحقيقية لم تكن في كيميائه بل في فيزيائه. كانت الطائرات قديما تضطر لحمل أطنان من هذا السائل في كل رحلة. تخيل معي طائرة ضخمة تعبر المحيط تحمل على متنها مئات اللترات من السوائل الزرقاء فقط من أجل عملية الشفط. هذا الوزن الهائل لم يكن مجرد عبء، بل كان عدوا لشركات الطيران، فكل كيلوغرام إضافي يعني حرق المزيد من الوقود الغالي وزيادة الانبعاثات وخسارة الملايين من الدولارات سنويا. كان السائل الأزرق هو الحل الوحيد المتاح حتى جاءت ثورة الشفط الفراغي لتقلص استخدامه إلى بضع غرامات فقط، محولة إياه من بحر من الكيماويات إلى مجرد لمسة تعقيم أخيرة، ومنهية بذلك واحدة من أثقل الفواتير في تاريخ الطيران. في تلك المساحة الضيقة التي لا تتجاوز المتر المربع يسكن هاجس يطارد كل مسافر: الميكروبات. فبينما يخشى البعض من صوت الشفط، يرتعب الآخرون من جيوش البكتيريا التي قد تنطلق في الهواء بمجرد ضغط الزر. ففي بيئة مغلقة ككابينة الطائرة، حيث يعاد تدوير الهواء باستمرار، يمكن لرائحة واحدة أو جرثومة عابرة أن تتحول إلى كابوس جماعي. فكيف ينجح المهندسون في حبس هذا الوحش البيولوجي ومنعه من التسلل إلى أنوف مئات الركاب؟ السر يكمن في هندسة العزل المطلق. نظام الصرف في الطائرة ليس مجرد مواسير عادية، بل هو منظومة تعمل بضغط سلبي مستمر، وهذا يعني أن الهواء يتدفق دائما من المقصورة إلى الداخل نحو المرحاض والأنابيب، وليس العكس. هذا التيار الهوائي الخفي يعمل كستارة غير مرئية تمنع الروائح والجزيئات من الهروب للخارج. ولكن ماذا عن الخزانات؟ لقد صممت هذه الخزانات لتكون حصونا منيعة، فهي مزودة بصمامات لا رجعية one way valves شديدة الإحكام، تعمل كبوابات في اتجاه واحد فقط. بمجرد انتهاء عملية الشفط تغلق هذه البوابات بقوة ميكانيكية مدعومة بمرشحات كربونية متطورة تقوم بامتصاص الروائح الكريهة وتفتيتها كيميائيا قبل أن تفكر في الخروج. أنت لا تشم شيئا، ليس لأن الرائحة اختفت، بل لأنها سجنت خلف طبقات من الهندسة الذكية التي تضمن بقاء الأسرار القذرة حبيسة الخزانات حتى تلمس العجلات أرض المطار. في عالم الطيران، الانسداد ليس مجرد مشكلة سباكة عادية، بل هو كابوس تقني قد يؤدي لإغلاق قسم كامل من الطائرة. فكيف تضمن الشركات أن تلك الفضلات المندفعة بسرعة جنونية لن تلتصق بجدران الأنابيب وتتراكم لتصنع سدا منيعا على ارتفاع آلاف الأمتار؟ السر يكمن في مادة سحرية قد تجدها الآن في مطبخك، لكنها هنا تعمل بمستوى احترافي مذهل. إنها مادة التفلون. لقد قام المهندسون ببطين الجزء الداخلي لشبكة الأنابيب المعقدة بطبقة كثيفة وفائقة النعومة من التفلون PTFE. هذه المادة تمتلك واحدة من أدنى معاملات الاحتكاك المعروفة للبشر، فهي زلقة لدرجة أن الجزيئات لا تجد مكانا لتتشبث به. تخيل مقلاة مطبخك التي لا يلتصق بها البيض، لكن تخيلها على شكل أنبوب طويل يمتد في أحشاء الطائرة، مصمم ليكون طريقا سريعا لا يتوقف فيه المرور أبدا. هذا الاختيار ليس رفاهية، بل هو ضرورة هندسية قصوى. فبسبب استخدام كميات ضئيلة جدا من الماء، حوالي 200 غرام فقط، لا يوجد تيار مائي جارف يغسل المواسير كما يحدث في منزلك. هنا يعتمد النظام كليا على قوة الشفط ونعومة التفلون. الفضلات لا تمشي في المواسير، بل تطير حرفيا فوق سطحها دون أن تترك أثرا، مما يضمن بقاء النظام نظيفا وفعالا طوال الرحلة، ويمنع تحول الأنابيب المخفية إلى قنابل موقوتة من الانسدادات المزعجة.
بينما نتحدث عن كفاءة نظام الشفط، هناك جانب مظلم ومحزن يقع في قلب تلك الأنابيب. فمرحاض الطائرة ليس مجرد ممر للنفايات، بل هو مقبرة للمفقودات الثمينة التي لا تسترد أبدا. هل حدث أن انزلق خاتم زواجك من إصبعك أثناء غسل يديك؟ أو ربما سقط هاتفك الذكي من جيبك في تلك اللحظة الحاسمة؟ في منزلك قد يكون لديك فرصة لاستدعاء سباك لفك المواسير واستعادة ما ضاع، لكن في السماء القواعد مختلفة تماما. بمجرد أن يلمس الغرض المفقود فتحة الصمام ويصدر ذلك الصوت المدوي، تنتهي القصة. قوة الشفط التي تتحرك بسرعة 200 كيلومتر في الساعة لا تميز بين النفايات وبين أغلى ممتلكاتك. في لمح البصر يندفع هاتفك أو مجوهراتك عبر غابة من أنابيب التفلون المتعرجة ليقطع رحلة ماراثونية تنتهي بالاستقرار في قاع الخزان العملاق وسط مئات اللترات من القاذورات والسوائل الكيميائية. المأساة الحقيقية ليست فقط في فقدان الغرض، بل في استحالة استعادته. فالميكانيكيون في المطارات ممنوعون تماما من التنقيب داخل تلك الخزانات لأسباب صحية وتقنية معقدة. إنها منظومة اتجاه واحد بامتياز. الخزانات تفرغ آليا في شاحنات الصرف الصحي، وما سقط فيها يعتبر في حكم المفقود للأبد. لقد ابتلعت أحشاء الطائرات عبر التاريخ ثروات طائلة من الساعات الفاخرة والعملات الذهبية وحتى جوازات السفر، لتظل تلك الأغراض شاهدة صامتة على قوة الفيزياء التي لا تعرف الرحمة. بينما نتأمل في مصير المفقودات الثمينة التي يبتلعها ذلك الثقب الأسود، تبرز واحدة من أكثر الأساطير رعبا وانتشارا بين المسافرين: أسطورة الخلاط العملاق. فهناك اعتقاد راسخ يغذيه الخوف وصوت الشفط العنيف بأن داخل تلك الأنابيب المخفية تختبئ سكاكين دوارة وشفرات فولاذية فائقة الحدة تعمل كخلاط مطبخ جبار. يظن البعض أن هذا النظام الوحشي صمم خصيصا ليقوم بفرمة وتحويل أي شيء يقع فيه، سواء كان نفايات بشرية أو حتى هاتفك الذي سقط بالخطأ، إلى مسحوق ناعم وجزيئات مجهرية قبل أن يصل إلى الخزان، وذلك لتسهيل عملية التخلص منه لاحقا. إنها صورة مرعبة تجعلك تفكر مرتين قبل أن تضع حتى يدك بالقرب من الفتحة. لكن دعونا نحطم هذا الكابوس بلغة الهندسة الرشيدة. الانسجام بين العقل والآلة في الطيران يكره التعقيد غير الضروري. وضع شفرات ميكانيكية دوارة داخل أنابيب الصرف هو بكل بساطة دعوة مفتوحة للكوارث. فأي غرض صلب يقع كقطعة نقدية أو هاتف سيؤدي لكسر الشفرات فورا، مسببا عطلا كارثيا للنظام بأكمله وسط الجو، وهو ما لا يمكن أن يسمح به مهندسو الطيران أبدا. الحقيقة هي أن النظام لا يحتاج للطحن، فنعومة التفلون وقوة الشفط الفراغي كفيلتان بجعل أي شيء يطير بسرعة كالرصاصة حتى يستقر في الخزان دون الحاجة لشفرات أو سكاكين، تاركا تلك الأسطورة المرعبة لتعيش فقط في خيال المسافرين القلقين. بعد تلك الرحلة الصاعقة عبر غابة الأنابيب المبطنة بالتفلون، أين تستقر هذه الكتلة المندفعة في النهاية؟ لكي نجد الإجابة علينا أن نترك مقصورة الركاب الدافئة ونتوجه إلى أبعد وأكثر النقاط عزلة في الطائرة، منطقة الذيل. هناك بعيدا عن ضجيج الأحاديث ورائحة الوجبات يقبع الحصن الحصين، خزانات التجميع العملاقة التي تمثل العمود الفقري للنظام بأكمله. هذه الخزانات ليست مجرد حاويات معدنية عادية، بل هي تحف هندسية مصنوعة من ألياف الكربون كاربون فايبر المتطورة، وهي نفس المادة التي تصنع منها هياكل الطائرات المقاتلة وسيارات الفورمولا 1. لماذا هذا التعقيد؟ لأن هذه الخزانات يجب أن تكون خفيفة الوزن لكي لا تثقل كاهل الطائرة، وفي الوقت ذاته قوية بما يكفي لتتحمل فرق الضغط الهائل. فبينما يحيط بها فراغ كوني في الأعالي، يضغط محتواها الداخلي بقوة جبارة. داخل هذه الحصون توجد حساسات دقيقة سنسورز لا تنام أبدا، تراقب مستوى الامتلاء والضغط لحظة بلحظة وترسل تقاريرها مباشرة إلى قمرة القيادة. المهندسون وضعوا هذه الخزانات في الذيل لسببين عبقريين: الأول هو استغلال المساحات الضيقة التي لا يمكن وضع مقاعد فيها، والثاني هو ضمان أقصى درجات الأمان والخصوصية، لتبقى تلك النفايات بعيدة تماما عن مركز الجاذبية وعن أنوف الركاب. إنها رحلة تنتهي في صمت داخل جدران سوداء صلبة، تنتظر بصبر تلك اللحظة التي تلمس فيها عجلات الطائرة أرض المدرج لتبدأ فصلا جديدا من القصة. بينما تلامس العجلات أرض المدرج وتسمع صوت تصفيق الركاب المعتاد احتفالا بالوصول بسلام،
وبينما تبدأ أنت في جمع أغراضك والتحقق من هاتفك، تنطلق في الخارج ساعة الصفر لمهمة من نوع خاص. ففي كواليس المطار حيث لا تراك الأعين تبدأ واحدة من أسرع وأكثر العمليات تنظيما في عالم الطيران. إنها اللحظة التي تفتح فيها الطائرة أحشاءها لتتخلص من عبء الرحلة الطويلة. بمجرد أن تتوقف الطائرة في البوابة The Gate ويطفئ القبطان المحركات، تندفع شاحنة صغيرة متخصصة تعرف في لغة المطار باسم هاني تراك أو شاحنة العسل، وهو اسم ساخر لا يعكس أبدا حقيقة ما تحمله. هذه الشاحنة يقودها جندي مجهول فني متخصص ينتظر تحت جناح الطائرة أو خلف ذيلها، مستعدا لخوض معركة مع الصمامات والضغوط. المهمة ليست بالبساطة التي تتخيلها، فعلى الفني أن يوصل خرطوما ضخما ومحكما بفتحة التفريق الخارجية، وهو يعلم تماما أن أي خطأ في الإحكام أو أي خلل في إصمام الأمان قد يعني انفجار شلال من السوائل الكيميائية والفضلات فوق رأسه في أجزاء من الثانية. إنها عملية جراحية تجري في قلب ضجيج المطار، تهدف لتفريغ مئات اللترات من الخزانات التي رأيناها في الذيل، لتعود الطائرة خفيفة ونظيفة مستعدة للتحليق مجددا في غضون دقائق معدودة. إنك تغادر الطائرة بابتسامة، بينما هناك رجل في الأسفل يواجه أصعب لحظات عمله لضمان أن رحلتك القادمة ستكون بلا روائح. في عالم الطيران حيث الأسماء رنانة والوظائف براقة، تبرز شاحنة هاني تراك كأكبر مفارقة ساخرة على وجه الأرض. فخلف هذا الاسم الذي يوحي بالحلاوة والنعومة تختبئ الآلة التي تقوم بأكثر المهام خشونة واتساخا في المطار. إنها ليست مجرد صهريج عادي، بل هي مختبر متنقل يسابق الزمن. فشركات الطيران لا تمنحها سوى دقائق معدودة لإنهاء المهمة قبل أن تفتح الرحلة التالية أبوابها للركاب. تخيلوا المشهد من وجهة نظر السائق، هو يتحرك وسط زحام محركات الطائرات العملاقة، يوجه شاحنته بدقة متناهية تحت مؤخرة الطائرة حيث تبرز فوهة التفريغ. هنا لا مجال للخطأ، فالفني يرتدي ملابس وقائية وكأنه يستعد للدخول إلى مفاعل النووي، والسبب هو الضغط. السوائل داخل الطائرة لا تسير بالجاذبية فحسب، بل يتم سحبها بقوة تفريغ هائلة تضمن عدم بقاء ذرة واحدة داخل الأنابيب المبطنة بالتفلون. هذه الشاحنة مجهزة بنظام الفلتر المزدوجة، حيث تفصل السوائل عن المواد الصلبة وتقوم بضخ جرعات جديدة من ذلك السائل الأزرق المعقم ليعود إلى خزانات الطائرة تمهيدا للرحلة القادمة. السائق هنا ليس مجرد عامل، بل هو حارس الصحة العامة للمطار، فهو يضمن انتقال أطنان من المخلفات البشرية من قلب السماء إلى محطات المعالجة الأرضية دون أن تتسرب منها قطرة واحدة في ساحة المطار الدولية. وبينما تسير أنت في المطار مبهورا بواجهات المحلات الفاخرة، تكون شاحنة العسل قد أنهت مهمتها الصامتة لترحل بعيدا، حاملة معها كل أسرار الرحلة السابقة، وتاركا الطائرة نظيفة كأنها لم تستخدم من قبل. بعد أن تنتهي شاحنة العسل من سحب حمولتها وتغادر ساحة المطار، قد تظن أن القصة انتهت، لكن في الواقع الرحلة الحقيقية لتلك المخلفات قد بدأت للتو. هذه الشاحنة لا تفرغ حمولتها في أي مكان عشوائي، بل تتوجه إلى محطات معالجة خاصة مخفية في أطراف المطار، تعرف ب Triturator Stations. إنها نقاط اتصال سرية تربط عالم الطيران الفاخر بشبكة الصرف الصحي العملاقة للمدينة. هناك تخضع هذه النفايات لعملية معالجة كيميائية وبيولوجية صارمة. فالأمر ليس مجرد سكب مياه، بل يجب أولا تحييد ذلك السائل الأزرق القوي والمواد الكيميائية المطهرة التي رأيناها سابقا، لضمان أنها لن تقتل البكتيريا النافعة في محطات المعالجة الأرضية. يتم تفكيك المواد وتنقيتها من العوالق وتحويلها إلى مياه معالجة يمكن التخلص منها بأمان، أو حتى استخدامها في أغراض الري الصناعي. إنها دورة حياة كاملة تبدأ بضغطة زر بسيطة وأنت على ارتفاع 30,000 قدم، وتمر عبر أنابيب التفلون وخزانات ألياف الكربون وشاحنات العسل، لتهي في النهاية كجزء من النظام البيئي للأرض. في كل مرة تشاهد فيها طائرة تعبر السماء، تذكر أن خلف هذا المنظر الشاعري هناك هندسة خفية جبارة تعمل ليل نهار لضمان أن تبقى السماء نظيفة، وأن تعود كل المخلفات إلى حيث تنتمي، بعيدا عن الأنظار وتحت أقدامنا في أعماق الأرض. بينما تبتعد شاحنة العسل متجهة نحو محطات المعالجة، تبرز في عقول البعض صورة أخرى أكثر درامية، صورة تبدو وكأنها مقتبسة من أفلام الخيال العلمي. هناك أسطورة تقول إن المطارات الكبرى
لا تفرغ الخزانات أصلا، بل تمتلك أفرانا نووية أو محارق جبارة مخبأة تحت المدارج تقوم بحرق تلك النفايات فور هبوط الطائرة وتحويلها إلى رماد غير مرئي أو غازات تتبخر في الجو. البعض يذهب إلى أبعد من ذلك، مدعيا أن حرارة المحركات النفاثة الهائلة تستخدم بطريقة ما لتبخير الفضلات أثناء الطيران. لكن دعونا نعود إلى أرض الواقع الصلبة، فالهندسة لا تحب الاستعراض بقدر ما تحب الكفاءة. فكرة حرق النفايات تحت المدارج هي كابوس بيئي وتقني، فالروائح الناتجة عن حرق تلك المواد الكيميائية الزرقاء مع الفضلات البشرية ستخلق سحابة من الدخان الخانق تجعل العيش قرب المطار أمرا مستحيلا، فضلا عن استهلاك كميات فلكية من الطاقة. الحقيقة التي يهرب منها عشاق نظريات المؤامرة هي أن البساطة هي قمة التعقيد. لماذا نحرق ونلوث الهواء بينما يمكننا إعادة تدوير هذه النفايات واستخدامها كسماد أو مياه معالجة؟ المطارات ليست معامل كيميائية للحرق، بل هي مراكز لوجستية فائقة الدقة. تفضل دائما الحلول الخضراء والآمنة. تلك الألسنة اللهوبية التي تراها أحيانا خلف المحركات هي وقود محترق لدفع الطائرة، وليست محرقة لفضلاتك. رحلة النفايات تنتهي بالتحلل لا بالاحتراق، وبالعلم لا بالخرافة. رغم كل هذا الإعجاز الهندسي وأنابيب التفلون وخزانات ألياف الكربون، يبقى هناك سؤال يثير القشعريرة: ماذا يحدث عندما يفشل كل شيء؟ ماذا لو حدث خلل في ذلك الصمام الذي يحمينا من فراغ السماء، أو نسي فني الشحن إحكام إغلاق فتحة التفريغ الخارجية؟ هنا تتحول الفيزياء من خادم مطيع إلى عدو لدود، وتولد واحدة من أغرب الظواهر الجوية وأكثرها رعبا: الجليد الأزرق، بلو آيس. في حالات نادرة جدا قد يحدث تسريب بسيط للسائل الأزرق من فتحة التصريف الخارجية أثناء الطيران في أعالي الجو، حيث تصل درجات الحرارة إلى 50 درجة تحت الصفر. في تلك اللحظة يتجمد السائل الممزوج بالفضلات فور خروجه ليتراكم ويتحول إلى كتلة صلبة من الجليد تلتصق بجسم الطائرة. ومع بدء الطائرة في الهبوط وازدياد حرارة الجو، تنفصل هذه الكتلة الجليدية الثقيلة لتسقط من ارتفاع آلاف الأمتار كقذيفة مدمرة. هناك حوادث موثقة لكتل الجليد الأزرق التي اخترقت أسطح المنازل وحطمت السيارات، بل وكان يظن قديما أنها نيازك سقطت من الفضاء قبل أن يكشف العلم حقيقتها القذرة. لكن لا داعي للذعر، فاحتمالية وقوع هذا الأمر اليوم تكاد تكون معدومة بفضل أنظمة الاستشعار المزدوج Dual Sensors التي تكتشف أي تسريب قبل أن يبدأ، وبفضل الصيانة الصارمة التي تجعل من طائرة اليوم أكثر الآلات أمانا في تاريخ البشرية. إن الفشل في هذا النظام ليس مجرد عطل سباكة، بل هو تذكير دائم بأننا في السماء، حيث لا مجال للتهاون، وحيث يجب أن تبقى التكنولوجيا دائما متيقظة. قد تعتقد أن الهبوط الاضطراري للطائرة لا يحدث إلا بسبب عطل في المحرك أو عاصفة رعدية مرعبة أو نقص في الوقود، لكن هل تصدق أن رحلة عابرة للمحيطات تحمل مئات الركاب وتكلف مئات الآلاف من الدولارات قد تستسلم وتغير مسارها تماما لمجرد رائحة؟ نعم، لقد حدث ذلك فعلا، وهو ما يثبت أن أصغر كابينة في الطائرة هي في الحقيقة أقواها تأثيرا على مصير الرحلة. في حوادث شهيرة سجلتها دفاتر الطيران المدني، اضطر قادة طائرات بوينغ 777 لاتخاذ القرار الصعب بالهبوط بعد ساعات قليلة من الإقلاع، والسبب ليس تسريبا في الوقود، بل انسداد مفاجئ في أنظمة الصرف أدى إلى هجوم مضاد من الروائح التي لم تستطع أقوى فلاتر الكربون مواجهتها. فعندما يتعطل نظام الضغط السلبي الذي تحدثنا عنه وتتوقف المراوح عن سحب الهواء للداخل، تصبح المقصورة بأكملها رهينة لمكان واحد صغير، وتبدأ الروائح بالتسلل، محولة رحلة الأحلام إلى كابوس خانق لا يمكن احتماله. هذا الهبوط لا يحدث رفاهية، بل هو قرار أمني وقانوني، فالمضيفون لا يمكنهم العمل في بيئة ملوثة، والركاب قد يتعرضون لحالات إعياء جماعي. هذه اللحظات المحرجة هي الاختبار الحقيقي لعبقرية جيمس كيمبر، فبدون نظامه الفراغي كانت الرحلات الطويلة ستصبح مغامرة غير محسوبة العواقب. إنها المفارقة الكبرى في عالم الطيران، تلك الآلة التي تتحدى الجاذبية وتكسر حاجز الصوت يمكن أن تسقط الضحية لانسداد بسيط في الأنابيب، لتذكرنا دائما أننا مهما علونا في السماء نظل بشرا تحكمنا احتياجاتنا البسيطة، وأن الحمام هو بكل جدارة قلب الطائرة النابض.
بينما تظن أننا وصلنا إلى قمة التطور مع أنظمة الشفط والتفلون، فإن مهندسي الطيران يجهزون لنا مفاجأة تبدو وكأنها سحبت من أفلام الخيال العلمي. ففي عالم ما بعد الجوائح لم يعد التنظيف التقليدي كافيا، وهنا ظهر السلاح السري الجديد الذي لا يلمس شيئا لكنه يقتل كل شيء: التعقيم بالضوء فوق البنفسجي FAR شرطة UV. تخيل أنك تغادر الكابينة، وبمجرد إغلاق الباب خلفك ينبعث ضوء أرجواني هادئ يغمر المكان بأكمله. في غضون ثوان قليلة يقوم هذا الضوء بشن حرب ضوئية شاملة، حيث يخترق الجدار الخلوي للميكروبات والفيروسات التي قد تكون عالقة على المقبض أو الصنبور، ويقضي عليها بنسبة تصل إلى 99.9%. هذا ليس مجرد مشهد جمالي، بل هو نظام تعقيم ذاتي يعمل بذكاء اصطناعي يراقب خروج الركاب ليبدأ مهمته في التطهير دون تدخل بشري واحد. هذه التقنية التي بدأت شركات مثل بوينغ في اختبارها وتطويرها تعني أنك لن تحتاج للقلق بعد الآن بشأن من كان قبلك في تلك الغرفة الصغيرة. الضوء يقوم بالمهمة القذرة بصمت وسرعة دون استخدام مواد كيميائية قد تسبب الحساسية أو تترك روائح نفاذة. نحن لا نتحدث هنا عن مجرد نظافة، بل عن بيئة معقمة جراحيا في قلب السماء. إنها الثورة القادمة التي ستحول حمام الطائرة من شر لا بد منه إلى المكان الأكثر أمانا ونقاء في الطائرة بأكملها. المستقبل لم يعد مجرد شفط وضجيج، بل أصبح شعاعا من الضوء يحميك وأنت لا تراه. في نهاية هذه الرحلة ندرك أن تلك الفتحة الصغيرة في قاع المرحاض ليست مجرد أداة للتخلص من النفايات، بل هي ثقب أسود مصغر يختصر خلفه عبقرية قرن من الزمان. فما بدأ كصندوق خشبي بدائي في أوائل القرن العشرين تحول اليوم إلى منظومة رقمية ذكية تنافس في دقتها محركات الطائرة نفسها. لكن هل توقف الطموح الهندسي عند هذا الحد؟ بالطبع لا. مستقبل هذه الثقوب السوداء يتجه نحو ما هو أبعد من مجرد الشفط، فالعلماء يعملون الآن على تحويلها إلى مختبرات تشخيصية طائرة. تخيل في المستقبل القريب أن النظام لن يكتفي بسحب الفضلات، بل سيقوم بتحليلها فوريا عبر مستشعرات حيوية متطورة للكشف عن الأمراض أو الفيروسات قبل أن يهبط الركاب في وجهاتهم، لتصبح الطائرة خط الدفاع الأول عن الصحة العالمية. كما أن هناك تجارب لاستخدام قوة الشفط نفسها لتوليد طاقة تكميلية بسيطة، أو لتحويل النفايات داخل الطائرة إلى وقود حيوي صلب يقلل من الانبعاثات الكربونية. لقد علمتنا قصة حمام الطائرة أن التكنولوجيا الأكثر تأثيرا في حياتنا هي تلك التي لا نراها، وتلك التي تعمل بصمت خلف الجدران لتجعل المستحيل ممكنا. في المرة القادمة التي تضغط فيها على ذلك الزر وتسمع ذلك الزئير الفراغي القوي، لا تشعر بالخوف، بل أشعر بالفخر. فأنت لست مجرد مسافر، بل أنت جزء من منظومة هندسية جبارة تضمن لك الراحة والكرامة حتى وأنت تعبر القارات في أرق اللحظات الإنسانية وأكثرها خصوصية. إنها قصة انتصار العقل على المادة، وقصة الثقب الأسود الذي جعل العالم حرفيا مكانا أنظف. بعد كل هذه الرحلة في أعماق الأنابيب والخزانات والتقنيات المعقدة، نصل إلى الحقيقة الأجمل. إن ذروة الهندسة ليست في التعقيد، بل في تلك البساطة الظاهرية التي تخفي خلفها مجهود آلاف العقول. نحن ننبهر عادة بشكل أجنحة الطائرة، أو بقوة محركاتها النفاثة، أو بشاشات العرض المتطورة أمامنا، لكننا ننسى أن كرامة الرحلة وراحتها تكمن في ذلك النظام الصامت الذي لا نفكر فيه إلا عند الحاجة. هذه هي الهندسة الكامنة. إنها الفن الذي يجعل مئات الركاب يعيشون في أنبوب معدني مغلق على ارتفاع 10 كيلومترات دون أن يشعروا للحظة أنهم في بيئة معادية للحياة البشرية. إن قدرة المهندسين على تسخير الفراغ فاكيوم وهو لا شيء ليقوم بعمل الماء، واستخدام التفلون ليقوم بعمل الجاذبية، هي درس في كيفية استغلال قوانين الطبيعة بأقل قدر من الموارد. في عالم الطيران كل برغي له قصة، وكل أنبوب له ثمن، وكل ضغطة زر هي نتيجة صراع طويل مع الوزن والضغط والوقت. إن بساطة ضغطة الزر التي تقوم بها هي في الواقع سيمفونية معقدة تعزفها الفيزياء والكيمياء والميكانيكا في تناغم تام. لقد نجح الإنسان في تحويل أكثر الاحتياجات البشرية تواضعا إلى انتصار تقني مذهل، ليثبت لنا أن العظمة الحقيقية لا توجد دائما في الأشياء الكبيرة التي نراها، بل غالبا ما تختبئ في تلك التفاصيل الصغيرة والبسيطة التي تعمل من أجلنا، بينما نحن غافلون عنها تماما في قلب الغيوم.
قد تظن أن الطائرة تخضع للاختبارات فقط فيما يخص أجنحتها أو محركاتها، ولكن في مختبرات سرية تابعة لشركات مثل بوينغ وإيرباص توجد منصات اختبار لا تخطر على بال بشر. هنا يخوض مهندسو الصرف الصحي حربا شرسة للتأكد من أن هذا النظام لن يخذلك أبدا وأنت على ارتفاع 40,000 قدم. الأداة الرئيسية في هذه الحرب ليست الماء، بل ما يسمى بالقذيفة الهلامية The Gelatinous Slug. هذه القذائف ليست مجرد مادة هلامية عشوائية، بل هي مادة كيميائية مطورة بدقة لتطابق الكثافة واللزوجة والوزن النوعي للفضلات البشرية في أسوأ حالاتها. يتم إطلاق هذه القذائف عبر النظام بواسطة مدافع ضغط هوائي وبمعدلات تفوق طاقة استيعاب الطائرة الحقيقية ب10 أضعاف. تخيل آلة تقوم بضخ هذه القذائف المليونية على مدار الساعة لاختبار مدى قدرة أنابيب التفلون على الصمود أمام الاحتكاك المتكرر، والتأكد من أن الصمام الرئيسي لن يصاب بالإعياء أو التعب الميكانيكي ميتال فاتيج نتيجة الفتح والغلق المستمر. لكن الاختبارات لا تتوقف عند الهلام. المهندسون يذهبون إلى مناطق أكثر جنونا، حيث يتم إلقاء أجسام متمردة داخل المرحاض مثل الملابس والمناشف الورقية السميكة وحتى كرات التنس لمعرفة النقطة التي سينهار عندها النظام. إنهم يحاكيون أسوأ سيناريو يمكن أن يتسبب فيه مسافر غير مبال. الهدف من كل هذا التعذيب التقني هو ضمان أن يظل الثقب الأسود قادرا على الابتلاع في أقصى الظروف الجوية، وسواء كانت الطائرة في حالة صعود حاد أو هبوط مفاجئ. عندما تضغط أنت ذلك الزر في رحلتك، تذكر أن ذلك النظام قد أنجى من ملايين القذائف الهلامية في المختبر لكي يمنحك أنت تلك الثواني من الثقة المطلقة. إذا كنت قد سافرت على متن طائرات الجيل القديم، فبالتأكيد يطاردك ذلك الذكرى. لحظة ضغط الزر التي يتبعها صوت يشبه انفجارا صغيرا أو إقلاع محرك نفاث بجانب أذنك. كان ذلك الصوت المرعب كفيلا بإيقاظ ركاب 10 صفوف من المقاعد، بل وكان يزرع الرهبة في قلوب الأطفال. ولكن هل لاحظت أن الطائرات الحديثة مثل إيرباص E350 أو دريم لاينر أصبحت أهدأ بكثير؟ خلف هذا الهدوء تكمن معركة هندسية خفية خاضها خبراء الأوكوستيك أو علم الصوتيات. المشكلة كانت تكمن في أن الهواء المندفع بسرعة الصوت داخل الأنابيب المعدنية يخلق موجات تصادمية وضجيجا اهتزازيا هائلا. ولحل هذه المعضلة أعاد المهندسون ابتكار نظام الصرف من الصفر. بدلا من الأنابيب المستقيمة ذات الزوايا الحادة التي تسبب اضطراب الهواء turbulence، صمموا أنابيب بانحناءات انسيابية مدروسة رياضيا لتقليل الاحتكاك. والأهم من ذلك هو ابتكار صمامات الفتح المتدرج. هذه الصمامات لا تفتح بالكامل في لحظة واحدة، بل تفتح على مراحل مجهرية في أجزاء من الملي ثانية، مما يكسر حدة انفجار الضغط ويحوله إلى تدفق سلس. ولم يتوقف الأمر عند هذا الحد، بل تم تغليف شبكة الأنابيب بالكامل بمواد عازلة للصوت تشبه تلك المستخدمة في استوديوهات التسجيل الاحترافية لامتصاص أي ذبذبات ناتجة عن عملية الشفط. والنتيجة؟ لقد تحول ذلك الزئير الوحشي إلى مجرد همسة تقنية خافتة. المهندسون فعلوا ذلك لسبب وجيه، ففي الرحلات الطويلة التي تمتد ل15 ساعة يعتبر الهدوء هو الرفاهية الأولى، وضمان عدم إزعاج النائمين هو جزء من معايير الجودة التي تتنافس عليها شركات الطيران العالمية. لقد نجحوا أخيرا في جعل التكنولوجيا ترى وتستخدم، ولكن لا تسمع. في النهاية ربما لن تنظر إلى مرحاض الطائرة بنفس الطريقة بعد الآن، فخلف ذلك الصوت المدوي والفتحة الصغيرة يقبع عالم كامل من الابتكار وجيش من المهندسين والفنيين الذين كرسوا حياتهم لضمان أن تمر رحلتك بسلام ونظافة. إنها قصة تذكرنا بأن العلم لا يتوقف عند اختراع المحركات النفاثة أو غزو الفضاء، بل يمتد ليشمل أدق تفاصيل حياتنا اليومية، محولا التحديات المحرجة إلى معجزات هندسية مبهرة. الآن وفي المرة القادمة التي تكون فيها على ارتفاع 30,000 قدم وتضغط على ذلك الزر الشهير، تذكر أنك تطلق العنان لفيزياء الجو وتفتح بوابة لرحلة ماراثونية تنتهي في باطن الأرض، كل ذلك في أجزاء من الثانية. إذا كانت هذه الرحلة المجهرية قد أدهشتك، فلا تبخل علينا بالضغط على زر الإعجاب، واشترك في القناة لتكتشف معنا أسرار التكنولوجيا التي تحيط بك ولا تراها. وأخبرنا في التعليقات، هل كنت تعرف من قبل قصة الجليد الأزرق أو شاحنة العسل؟ أم أنك كنت تظن مثل الكثيرين
أن كل شيء يطير في الهواء. شكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء في رحلة هندسية جديدة فوق السحاب.